لعلمكم أصبحت أنزل فيديو كل يوم الساعة 7 مساء بتوقيت المغرب والساعة 10 ليلا بتوقيت السعودية، فشاهدوا فيديوهاتنا لتستفيدوا من جديد الوصفات الطبيعية. في آخر كل فيديو أقوم بالإجابة على أسئلتكم للشعر والبشرة والجسم التي طرحتموها علي، فتابعوا الفيديو حتى آخره وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم أعزائي في قناتكم فيديو استفيدي من جديد. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو سأقدم لكم وصفات طبيعية مجربة وسهلة واقتصادية لعلاج الكحة والسعال التي نعاني منها في فصل الشتاء وفي الجو البارد. سنعتمد في هذه الوصفة على مكونات سهلة متواجدة في كل بيت، والمكون الرئيسي لهذه الوصفات هو البصل. نعلم أن للبصل فوائد كثيرة للجسم، لكن يا ترى ما هي الطريقة الصحيحة لاستخدام البصل لعلاج الكحة والسعال؟ هذه الوصفات تصلح للنساء والرجال كبارا وأيضا للصغار. تصلح لجميع أنواع الكحة والسعال، منها الكحة الجافة وأيضا الكحة التي يصاحبها البلغم. سنحتاج كأول مكون إلى البصل. كما قلت لكم المكون الرئيسي نحتاج إلى بصلة متوسطة إلى صغيرة. ثانيا سنحتاج إلى السكر، يمكنكم استخدام السكر الأبيض كما ويمكنكم استخدام السكر البني. أولا سنقوم بتقشير البصلة، نزيل فقط القشور ولا نقوم بغسلها. يمكنكم استخدام البصل الأحمر أو البصل الأبيض، ليست هناك مشكلة، أنا هنا متوفر لدي البصل الأحمر. الآن نقوم بتقطيع البصلة إلى قطع صغيرة. بعد تقشير البصل نضعه في برطمان، هذا البرطمان يكون لديه غطاء كما ترون، ونأخذ السكر ونقوم بوضعه على البصل حتى نغطيه تماما بهذه الطريقة. ونأخذ الغطاء ونقوم بإغلاقه جيدا. بعد تغطيته تتركينه جانبا حتى يتحول السكر إلى سائل. السكر مع اندماجه مع ماء البصل يصبح سائلا، ذلك يأخذ وقت ربما يوم كامل حتى يصبح كذلك. بعد ذلك تأخذين سواء أنت زوجك أو أطفالك 3 ملاعق في اليوم لمدة 3 أيام، لكن يجب أن يكون ذلك قبل الأكل، يعني تأخذين ملعقة قبل الفطور، ملعقة قبل الغداء، وملعقة قبل النوم عندما يكون الحلق فارغ. ويمكنك أن تأخذي أكثر من ذلك، لكن بشرط أن يكون حلقك فارغا يعني قبل الأكل. وفي مدة 3 أيام إن شاء الله ستلاحظين أن الكحة والسعال قد اختفيا تماما، سواء كانت كحة جافة كما قلت لك، كانت كحة مصاحبة للبلغم، فهذا هو الدواء الشافي بإذن الله تعالى. في مدة 3 أيام صدقيني سوف تستغنين على أدوية السعال والكحة بفضل الله، ثم بفضل هذه الوصفة الرائعة. في هذه الوصفة سنحتاج أيضا إلى بصلة متوسطة، وهذه المرة سنحتاج إلى العسل بدل السكر، والطريقة كما قلت لكم مختلفة. يمكنكم استخدام أي نوع من أنواع العسل، عسل ليمون، عسل الأوكاليبتوس إلى آخره. أنا هنا أستخدم عسل الدغموس لأنه نوع العسل المفضل لدي أنا شخصيا. بالنسبة للطريقة سنزيل قشور البصل أيضا، ولا تقوموا برمي قشور البصل أبدا، فهي رائعة جدا لإزالة الكرش. سأضع لكم رابط الوصفة في صندوق الوصف. هذه المرة قطعنا البصلة إلى النصف، وسنقوم الآن بشويها أو نضعها في الفرن، أنتم مخيرون في ذلك. أنا سأقوم بشويها. بعد شوي البصل مباشرة نقوم بهرسها حتى نستخرج الماء الذي يتواجد فيها. بعد أن قمنا بهرس البصل نستخرج ماءه، وإلى هذا المقدار من ماء البصل نقوم بإضافة ملعقة صغيرة غير ممتلئة من العسل، ونقوم بخلطهما معا.
بالنسبة لطريقة تناول هذه الوصفة، الطريقة سهلة جدا مثل الوصفة الأولى. تتناولون 3 ملاعق يوميا، ويجب أن يكون ذلك قبل الأكل، قبل الفطور، قبل الغداء، وقبل النوم لمدة 3 أيام. وإن شاء الله في اليوم الثالث ستلاحظون أن الكحة والسعال قد اختفيا تماما. أنتم تختارون سواء الوصفة الأولى أو الوصفة الثانية، استخدموا واحدة منهما. ستلاحظون عند تناول هذه الوصفة أن هناك حرقة، يعني ليست مؤلمة، حرقة فقط تحسون بها في حلقكم، وذلك بسبب البصل، وهذا الشيء طبيعي جدا. وتلك الحرقة هي التي تساعد يعني في علاج تلك الكحة أو السعال، سواء الجافة أو المصاحبة للبلغم. الآن بالنسبة للاحتفاظ بهذه الوصفة، الكمية الأولى ستكفيكم لمدة يعني أكثر من 3 أيام حتى، لكن الثانية يجب عليكم إضافة كمية من العسل، يعني مقابل كل ملعقة صغيرة من ماء البصل تحتاجون إلى ملعقة صغيرة من العسل. قوموا بعمل الكمية التي تكفيكم ل3 أيام، ويمكنكم الاحتفاظ بها حتى خارج الثلاجة. هذه الوصفة الثانية ليست هناك مشكلة. لا تنسوا وضع اللايك لهذا الفيديو لكي تشجعوننا لإعطاء المزيد. أيضا ضعوا تعليقكم من تحت، ستجدون مجموعة من الوصفات لعلاج الأنفلونزا نزلات البرد تحت في صندوق الوصف. اضغطوا على زر الاشتراك الأحمر والجرس للتوصل بجديد فيديوهاتنا. وإذا تعرفون أي شخص يعاني من الكحة أو السعال للصغار وأيضا الكبار، قوموا بمشاركة هذا الفيديو معه لكي يدعو لكم ولي. أنا شخصيا أعرف كثير من الأشخاص يعانون من الكحة والسعال، خصوصا في هذا الجو البارد وفي فصل الشتاء. أتمنى أن تكون الوصفة قد أعجبتكم، وننتقل الآن إلى فقرة الإجابة على أسئلة المشاركين. أول سؤال هو من غادة علال. السؤال يقول: عندي سيلوليت وتشققات في الجلد، إيش أسوي؟ بالنسبة للسيلوليت وضعت وصفة فيما سبق، هي وصفة القهوة لعلاج السيلوليت، وهي وصفة رائعة جدا. الطريقة سهلة، تقومين بأخذ زيت الزيتون تضعينه في المنطقة التي فيها السيلوليت، سواء في الفخذين، البطن إلى آخره، أو اليدين والذراعين. تقومين بدلكها جيدا. بعد ذلك تأخذين مزيج من ملعقة كبيرة من القهوة، سواء القهوة العربية، القهوة سريعة الذوبان، لكن من الأفضل أن تكون القهوة العربية. تأخذينها بن وتقومين بطحنها في البيت. بعد ذلك تأخذينها ملعقة كبيرة منها وملعقة كبيرة من السكر، تخلطينهما مع بعضهما، تأخذين منهما وتضعينهما، يعني تقومين بعمل تقشير لتلك المنطقة التي وضعت عليها زيت الزيتون لمدة يعني دقيقتين أو ربع ساعة. كلما أطلتي في المساج كلما كان ذلك أفضل. وتقومين بغسلها، وكرري هذه العملية يوميا حتى يختفي السيلوليت تماما، لأن السيلوليت نعلم أن أسبابه هو تراكم الدهون في منطقة معينة في الجسم، وأيضا عدم ممارسة الرياضة بشكل منتظم. بالنسبة للتشققات، أنا لحد الآن لم أقم بوضع أي فيديو للتشققات في قناتي. لماذا؟ لأن موضوعها طويل. يعني إذا قال لكم شخص أن هناك وصفة معينة تقوم بعلاج التشققات في أسبوع أو في يوم يومين، فهو فقط يضحك عليكم. التشققات موضوعها طويل جدا وعلاجها صعب، يعني حتى الليزر لا يقوم بعلاجها 100%، يعني حتى ذلك العلاج الغالي تحتاج إلى وقت طويل للعلاج، شهر شهرين، وكلما كانت قديمة كلما احتاجت إلى وقت أطول. لدي وصفات ربما تكون طويلة وليس كل الناس سوف يصبرون عليها، لكن رغم ذلك سوف أضعها في القناة إن شاء الله عما قريب، فسيكون الفيديو طويل جدا ولا أستطيع أن أختصره في جواب بسيط. السؤال التالي هو من أكرم أي. السؤال يقول: أختي، ممكن وصفة تنعم شعري؟ استخدمت الحنة السوداء وحرقت لي شعري. بصراحة لا أعلم ماذا تقصدين بالحنة السوداء. هل هي الحنة التي يستخدمونها للنقش؟ أنا أول مرة أسمع حنة سوداء، لكن عموما لا تقوموا باستخدام أي نوع من أنواع الحنة الغير طبيعية أو الغير مصرح بها، فربما تكون مؤذية جدا للشعر وربما تسبب الصلع. بالنسبة لحالتك يجب أولا أن تعالجي شعرك، يعني أول شيء قومي بعلاج شعرك. هناك الكثير من الوصفات في القناة، سأضع لك بعض الوصفات تحت في صندوق الوصف علاج شعرك. ثانيا بالنسبة لتنعيم الشعر، هناك وصفة، أنا أظن أن في حالتك وصفة جل بذور الكتان هي أفضل وصفة ستناسبك، لأنها تقوم بعلاج الشعر الجاف. الوصفة سهلة، تقومين بأخذ بضع من بذور الكتان، تضعينها في الماء، تتركينها حتى تغلي يصبح الماء على شكل جل، تصفينه وتستخدمين ذلك الجل على كامل شعرك.
السؤال التالي هو من الحمداوي ميمونة. السؤال يقول: الله يخليك، جاتني بشويكة وخلت لي أثار حبوب في وجهي، عافاك فيديني بشي وصفة. بالنسبة لأثار الحبوب بصفة عامة، سواء بشويكة أو الحبوب حب الشباب إلى آخره، فأفضل وصفة لها بالنسبة لي هي وصفة التقشير بالردة أو النخالة. تأخذين درهم من النخالة، تأخذين القليل منه، لن تستخدميها كله، تقومين بطحنها قليلا، يعني لا تطحنيها حتى تصبح جد ناعمة، تأخذينها تخلطينها مع الماء أو مع ماء الورد إلى آخره، وتقومين بتقشير بشرتك بها مرتين في الأسبوع. وصفة الحلبة مع الزبادي أيضا رائعة. تطحنين القليل من الحلبة، تخلطينها مع الزبادي، تضعينها لوجهك، ومن الأفضل أن تضعيها بعد هذا المقشر، وستلاحظين أن الحبوب أو آثار الحبوب بدأت تختفي في مدة سريعة جدا. سأضع لك رابط الوصفة أو الوصفات تحت في صندوق الوصف، فراجعيها فإنها سوف تفيدك كثيرا. إذا كانت هذه أجوبتي على أسئلتكم لليوم، وإذا لم أجب على سؤالك اليوم لا تزعلي مني، فسأجيب عليه في الفيديوهات القادمة إن شاء الله. وأنا أراكم في فيديو وصفة جديدة بإذن الله. في أمان الله.